بصوا بصوا، بصراحه فظيعه، طريه جدا، مستويه خالص اهي. والتتبيله فيها ايه بقى، رهيبه كده. بألف هنا وشفا. انا النهارده باذن الله هشوي الفراخ على الشوايه البلت ان. الشوايه البلت ان دي بتتعمل لها تاسيسات من وانت بتعملي المطبخ. بتتحط في الرخام نفسه، يعني بتدخل لها في الرخام نفسه، ماشي. هي بتشتغل بالكهرباء، وبالكهرباء ده بيسخن. وبتشتغل كمان بحاجه اسمها الفحم الحجري. الفحم ده بيسخن، فبيقوم يديكي نفس طعم الفراخ المشويه بره بالظبط، نفس طعم الفحم الطبيعي، ماشي. هو الفحم ده بعد ما بتخلصي بتغسليه وبترجعي تستخدميه المره اللي بعدها، ماشي. وبكل فتره كده مثلا كل 6 شهور بترميه وبتشتري غيره من موجود في اي سوبر ماركت الكبير، في السوبر ماركتات الكبيره، تمام، ماشي. فهي ميزه الشوايه دي ان هي بتديكي نفس طعم الفحم بالظبط، نفس طعم الفراخ المشويه على الفحم، ماشي. هنشوف بقى هنشوي ازاي عليه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. هنعمل النهارده الفراخ المشويه، ماشي، على الشوايه الفحم الحجري. وهنتبلها وهقول لكم، هعمل لكم ريفيو عن الشوايه باذن الله، عشان لو حد عايز يجيب شوايه او كده هي ان شاء الله تكون الاختيار الامثل ليه. ماشي. عندي هنا وراك بخلي الراجل بتاع الفراخ يشيل منها العظم، يعني دي وراك مخليه، تمام. ليه جبتها من غير عظم؟ علشان خاطر هي كده هتشرب التتبيله معاكي بسرعه جدا جدا جدا، ومش هتاخد وقت ومش هتتعبك. وفي نفس الوقت لما تيجي تاكليها هتلاقيها واخده التتبيله قوي وطعمها حلو قوي، غير لما تبقى لسه هتجيبيها بالعظم. لازم دي تتبل من بالليل للصبح، يعني مش هتنجز معاكي. دي مثلا ممكن تقعد في التتبيله مثلا من ربع ساعه لنص ساعه، تمام. عايزه تسيبيها اكتر مفيش مشاكل، بس طبعا عشان ما عندناش وقت. محتاجه للتتبيله، محتاجه بصل مفروم ناعم قوي، تمام. عصير ليمون، معلقه صلصه كبيره وعليها معلقه كاتشب، ملح وفلفل طبعا. التوابل محتاجه توابل فراخ وتوابل باللحمه وشويه شطه وكزبره ناشفه، تمام. التوابل ومحتاجه كمان صوص الباربيكيو، معلقه كبيره من صوص الباربيكيو ومعلقه من المستردة، تمام. هضيف الليمون، هضيف عصير الليمون على البصل وشويه خل. هضيف التوابل والصلصه، معلقه الصلصه اللي عليها معلقه كاتشب، عايزه معلقه مستردة، وعايزه صوص الباربيكيو، عايزه معلقه كبيره منه، وملح وفلفل. هنقلب التتبيله وبعد كده هننزل بالفراخ عليها، ماشي. بنحط على التتبيله معلقه زيت علشان خاطر الفراخ بس ما تلزقش في الشوايه وانتي بتشويها، بس كده. وهنتبل بقى فيها الفراخ وهنسيبها من ربع ساعه لنص ساعه، ساعه زي ما انت عايزه. هي مش بتاخد وقت. اهو يا جماعه شغلنا الشوايه وهنحط الفراخ عليها. هي ما بتاخدش وقت على فكره، يعني 10 دقايق كده، 15 دقيقه تلاقيها خلاص اتعملت. خلاص كده يا جماعه اتشوت وخلصنا اهي، جميله. بصوا بصراحه فظيعه، طريه جدا، مستويه خالص اهي. والتتبيله فيها ايه بقى، رهيبه كده.